بيسرد ضابط في مصر القديمة واسمه أحمس بن إيبانة، وفي مذكراته اللي لقيناها في مقبرته بيقول إنه كان قائد الحرس الملكي من أول حقبة أحمس الأول لحد تحتمس الأول، وأبوه كان مساعد شخصي للملك. بيقول إن الملك قرر يبدأ حرب التحرير ضد الهكسوس. الحرب قامت فجأة. بيقول إن جلالة الملك قرر يبدأ حرب التحرير ضد الهكسوس عن طريق 3 سياسات: سياسة الحصار، وسياسة الاستخبارات يزرع جواسيس يعني، وسياسة الهجوم المضاد. أحمس الأول بدأ يحرك الجيش بحصار مدينة اسمها شاروهين لمدة 3 سنين ورا بعض. الملك أحمس الأول كان معتمد على الجغرافيا المصرية إن هي تساعده في القرية. الجبل والبحر والنهر كل دي كانت حواجز بتمنع الهكسوس إن هم حتى يفكروا يردوا الهجوم. يا راجل، ده أمريكا بجلالة قدرها مش بتعرف تحارب في الجبل. في السنة الثالثة من حكم أحمس الأول قرر يحاصر مدينة اسمها حوت وعرت تحديدا عن طريق البحر، وحرك الأسطول المصري اللي كان اسمها وقتها الثور القوي زي الأسطول الأمريكي جورج فورد. لكن النقطة هنا هو إن الملك إزاي قدر يستفيد من النيل. الملك أحمس كان معتمد على النيل إنه طريق ينقل بيه المعدات العسكرية والأكل والشرب للعساكر، وقواته بتتحرك براحتهم من البحر وتبقى حرة. ينقل الإمدادات العسكرية، ينقل القوات والجنود لأي مكان عايزين يروحوه، والأكل والشرب يتحركوا براحتهم. ببساطة البحر كان الملك بيحب يتحرك فيه بحرية من غير قيود تمنع أو حتى حد يفكر يهاجمه. صاحب الأرض وأهل مكة أضرب شعبها. وعايزك تفهم إن حرب الهكسوس ما خلصتش في سنة ولا 2 ولا 10. حرب الهكسوس هي قعدت أكتر من 20 سنة، كل سنة في معركة، في جولة، في حرب طويلة، في حرب قصيرة. الحرب ما كانتش بتخلص في يوم وليلة أو على الأقل شهر شهرين، وده لأن الملك كان عنده أكتر من فكرة عايز ينفذها كل شوية في الحرب. مرة يدخل سلاح جديد، مرة يعمل طريقة هجوم جديدة، مرة الهكسوس ما يبقوش قادرين إن هم يردوا، مرة الهكسوس ينتصروا. لكن في الأغلب الجيش المصري كان بينتصر بأسهل طريقة ممكنة. كانت بتطول، بس بعد 20 سنة هنعرف اللي حصل دلوقتي. تمر كام سنة والاستخبارات المصرية تخش كسلاح في الجيش المصري. الملك أحمس اعتمد على شبكة واسعة من الجواسيس في كل مدينة كانت بتستخبى فيها الهكسوس. يعرف امتى بيجي استبدال الجنود، يعرف امتى السلاح بيخش، امتى الأكل بيخش، منين الطرق اللي بتدخل السلاح والأكل، مين هم القادة العسكريين اللي موجودين جوه واللي بيخرجوا ويدخلوا، عشان لما الملك يهجم يبقى عارف أفكاره ويبقى سابقهم بخطوة. ومع الوقت الملك كان عارف أماكن تمركز الجنود، كان ده سهل إنه يضرب ضربته في أي وقت. ولذلك الملك أحمس كان بيهاجم بنفسه. بتمر الحرب وتمر سنين، لكن الجيش المصري ما كانش بينتصر بالشكل اللي احنا متخيلين. الملك أحمس كان عارف ان قوة تمركز الهكسوس بالعجلة الحربية اللي على 20 جنيه، فتعلم الملك انه ازاي يصنعها بنفسه. بتتكون من ايه، المواد بتاعتها موجودة عندنا ولا لا، ازاي بتتعمل، السلاح ممكن ياخد قد ايه عشان يدخل. ما هو ده زيه زي الدبابة بالنسبة لنا، سلاح جديد وبيخش الجيش. لكن الملك اتعلمها بنفسه وصنع العجلة الحربية وهو في وسط الحرب وهو في قلب الصحراء. وكان الأمر إن العجلة الحربية سلاح جديد بيخش الجيش المصري وقتها، لأن الملك كان بيحارب على رجله أغلب الحرب. لكن العجلة الحربية منها بتنقل الجنود، السلاح والأكل والشرب، حتى الخطط اللي عايز يبعتها بسرعه كانوا بيتحركوا على العجله الحربيه. تعال من العاصمه روح للعاصمه، تعال نتحرك من الجنوب يرجع للشمال، خش وسط المعركه. مع الوقت ساعدته العجله الحربيه انه ينظم صفوف الجيش ويقدر يهاجم باسرع طريقه واكتر عدد من الجنود محدش كان يتخيله. والهكسوس وكل ده كان بسبب المخابرات المصريه اللي ساعدته ان هو يفهم سر تفوق الهكسوس وتفاصيل صناعه السلاح ده. مش بنتكلم كدوله وليها ملك وليها شعب وليها حقوق يبقى طبيعي يكون ليها مخابرات وامن وجيش، حتى كان في شرطه او عناصر حفظ الامن. شوف الاتحاد تسميها ايه، المهم ان الدوله ليها كرامه وليها حقوق وشخصيه. بعدها الملك بيقرر ينقل الحرب لمكان تاني، قناه باجي ديكو. ولو انت مش عارف، دي قناه زي قناه السويس بالظبط. كان القرار انه يهاجم على القناه دي لان هي كانت تحت سيطره الهكسوس. في البدايه الملك دخل بالقناه دي عن طريق الجبال، انه يستخبى في الجبل والرمله. طب ليه الملك كان عايز يسيطر على القناه دي بالذات؟ الملك كان عايز يقطع الامدادات عشان كان الهكسوس بيسيطروا عليها في الوقت ده. كمان كان في اراضي زراعيه في الناحيه الثانيه الهكسوس ياكلوا من خيرها، عايشين عليها. فالهكسوس على الاقل لو بيخسروا حرب فهم بيكسبوا عيشه، بيكسبوا ارض زراعيه، غذاء مضمون طول الوقت. وبالتالي الهكسوس مش مضطرين ان هم يجيبوا اكل من بره. معركه ورا الثانيه الهكسوس وقعوا، والملك احمس استخدم الجبل ان يقدر يهاجم فيه الهكسوس عن طريق الهجوم المضاد. كمان لبس الجيش المصري كان بيساعدهم في الوقت ده. قناه باجي ديكو في الوقت ده مهدت الطريق للملك احمس انه ينقل الحرب لمدينه تانية
مدينة أفاريس. قرر الملك يتحرك لمدينة أفاريس اللي موجودة في شمال مصر. أحمس الأول هو اللي تصدر البشر، دخل المدينة وحاصرها بنفسه. أول حاجة قطع الإمدادات عليها، ما بقاش يدخل لهم سلاح، ما بقاش يدخل لهم أكل ولا شرب، لكن خلى منفذ صغير الناس تخرج وتدخل منه عشان الجواسيس يقدروا يوصلوا له الرسائل بأسهل طريقة، يعرف الهكسوس بيفكروا إزاي ويبقى سابقهم بخطوة. وده كان سلاح بعد مقاطعة الإمدادات شهر، في التاني في التالت الوضع ابتدى يسوء شوية والملك أحمس صبره نفس. تفتكر عمل إيه؟ اقتحم الجيش المصري مدينة أفاريس، ومش الجيش بس، جيش ومدنيين. في الوقت ده المصريين ما فرقوش لا بين دول ولا دول، جزء كبير من الهكسوس اتقتلوا، وجزء كبير من الهكسوس اتاخدوا في الأسر، وجزء اتاخدوا يبقوا خدم في القصر الملكي للملك أحمس الأول. وبيكمل أحمس بن إيبانة وبيقول بعد فترة قصيرة جدا من هجوم الجيش المصري استسلموا الهكسوس كلهم، رفعوا الراية البيضاء يعني، وقالوا بجلالة الملك مستسلمين، وإن هم هيمشوا عن البلد نهائيا، وإن الطلبات اللي هو عايزها هيحققوها له. وجت اللحظة النهائية اللي هيمشي فيها الهكسوس من مصر، اللي كان عددهم حوالي 250 ألف بني آدم، ده غير اللي هربوا على الشام. جزء منهم راح في الأسر، وجزء منهم اتاخد يبقوا خدامين للملك، وجزء منهم للأسف مات. بتخلص الحرب برحيل الهكسوس عن مصر، وبيطمن أحمس الأول وبينام لأول مرة في حياته نومة مستريحة وكلها أحلام سعيدة. اليوم الثاني من الحرب بيقرر الملك شوية قرارات كانت مهمة جدا في تاريخ مصر. بيقرر إنه يدخل مصر في عصر جديد من الزراعة والصناعة والبنى والعمران، وإنه يعمل نهضة بجد لشعبه. شعب هو عاش 20 سنة متألم من قرار الحرب، شايف البلد بتنهار، ولكن ما عندوش خيار غير إنه يكمل الحرب. بيقرر يبني ويعمر البلد بالشعب. هو كان تعبان بالفعل، ولكن الاختيار الوحيد ليه هو إنه يحارب عشان يكمل. يبدأ الملك إنه يعمر مصر بإنه يبني معابد جديدة ويبني قصور ملكية، مش ليه بس، للحكام اللي هيجوا بعده. واحدة واحدة بتتوسع الإمبراطورية وتكبر المملكة المصرية أكتر وأكتر، وده اللي بنشوفه في الحلقات الجاية. في النهاية أنا خالد أشرف، وكل أسبوع بتكلم معاك عن معلومة، ولو عجبك المحتوى اللي بنتكلم عنه شيره، اعمله لايك، ساعدنا إن احنا نطلع لقدام، وقول لنا تحب نتكلم عن إيه في الحلقات الجاية. شكرا.